ኩናት ንህዝቢ ትግራይ ብጣዕሚ ዝፈልጦ ደንብ ገሪና ኢና ንፈልጦ ህዝቢ ትግራይ ኣጉዲልና እዩ ጎዲእና እዩ ብዙሓት ዓመታት እዮም ማለት እዩ ተደጋጋሚ ለ8 7 ዝኸውን ወራራት ተዓበይቲ ወራራት ማለት እዩ ዝመኸተ እዚ እንተይፈተና ኣብ መሬትና ኣብ መንነትና ፀላእትና ድቃስ ሓሪምዎም ድንንልና ክንሰረኩም እንዳበሉ እመደማ ህዝቢ ትግራይ ዝወረጃ ህዝቢ እዚ እናቱ ኣይህብን ናማቱ ከዓ ኣይደልን ነይሩ ግን መኸተ ከመይ እዩ ነይሩ ዝብል ሓፈሻዊ ተገዲድና ዝኣተናዮ እዩ ነይሩ ተገዲድና ኣቲናዮ መኸተ ከመይ ነይሩ ደካማ ወይም ድማ ኣሉታታት ነይሩዎም ኣውንታታት እውን ኣለዎ ንሕና ሕርያና ኣይኮነን ዝኣተናዮ መኸተ ተገዲድና ስለ ዝኣተናዮ መማረፂ እውን ስለ ዘይነበረና መማረፂ ይነበረና ውግእ ደሊና ጦርነት ደሊና ኣይኮንናን ኣቲና ስለምንታይ 3-4 ግዜ ወለዶ ኣብናትና እኳ ብዙሕ ጉድኣት ስለ ዘብፅሐልና እንተይፈተና ተገዲድና ኢና ኣቲና ፀላእትና ድቃስ ኢኖም ንህዝቢ ትግራይ ከውርሱ ንህዝቢ ትግራይ ክረግፁ ንሽሓት ዓመታት ስጋዕ ሕዚ ኣለዎ ዘረኣያ እዚ ድማ መኸተ ከይሓሰቡናዮ ዝመፀ እዩ ነይሩ ኣይተዳለናልን ኣሉትኡ ኣይተዳለናልን ክንዳለሉ ዝግባእ ነይሩ መሪሕነትና ካብ ታሕቲ ክሻብ ላዕሊ ዘሎ ይህን ምሂን ተባሂሉ ተዳሊና ክንፀንሕ እንዳተገበአና ኣይተዳለናን ዋጋ ክፊልና እዩ ሲለና መራሕትና እንዳሓበረሎም እዩ ህዝቢ ነገዛ ርእሰይ ባዕለይ ሓቢረሎም እዩ ነይሩ ኣነ ኣብነት ተወራር ክጅመር ዝተዳለወሉ ናይ 2013 ኣይኮነን ቅድሚ እዩ ተጀሚሩ ህዝቢ ትግራይ ምቕጥቃጥ ህዝቢ ትግራይ ምቕታል ህዝቢ ትግራይ ምብዳል ከባቢ 2008 እዩ ተጀሚሩ ህዝቢ ትግራይ ንኢትዮጵያ ዋጋ ዝኸፈለ ህዝቢ እዩ ንኢትዮጵያስ ብህይወት እዩ ዋጋ ከፊሉ ብንብረት ብገንዘብ ከይኮነስ ብህይወት እዩ ከፊሉላ ንዛዛ መሊሳ ብቢ20 ዓመት እንዳመፀት ተቐጥቅጠና ሃገር ንሶም ኢትዮጵያውያን ዘይብሉና ንሕና ኢትዮጵያውያን ኢና ንብሎም ሰመይ ኣምኑሉ ኢናትና ኢትዮጵያውነት ንሕና ግን ኢትዮጵያውነት ንኣምነሉ ኢና ኢትዮጵያውነት ከዓኒ ንኢትዮጵያ ኢልና ከዓኒ ዋጋ ንኸፍል ኢና እዞም ሰብ እዚኦም ዋጋ ከፊልና ከም ሰብ ክቁፀሩ ጌርናዮም ኢና ተሓቂ ሓቂ ኢና ክንቕምጦ ከም ሰብ ንክቁፀሩ ሽሞም ጠፊኡ ዝነበረ ብሽሞም ክፅውዑ ጌርናዮም ኢና እንከላይ ከተምኦም ኮላይ ዓዶም ኮላይ ከባቢኦም ሽሙ ጠፊኡ ዝነበረ ብሽሙ ብናይ ቀደም ሽሙ ክፅዋዕ ኣጉርናዮም ኢና ተጋሩ ህዝቢ ትግራይ ማለት ብፍላይ ንህዝቢ ኦሮሞ በዓል ውሌታ እዩ ኦሮሞ ኢና ኢሎም ናወ ኦሮሞ ኢኹም ኢልናዮም ኢና ካልእ ሽሞም ብዘይገድስ እንታይ ነይሩ ቅድሚ ኩነታት ሽሞም ባዕሎም ይፈልጥዎ እዮም እንታይ ነይሩ ናታቶም ሽም ናይ ባዕሎም ሽም ናይ ከተምኦም ሽም እንታይ ነይሩ ናይ ከባቢኦም ሽም ብደንብ ገይሮም ይፈልጥዎ ዋጋ ከፊሉ እዩ መንእሰይ ትግራይ ንህዝቢ ኦሮሞ ግን ተገልዊጦም ንወሃቢ ፀባ ደ ዝኸሉ እማን ጨባ ክንዲ ዝኸለስኩ ኢደ ተነኸስኩ ኮይኑ ንህዝቢ ትግራይ ከውርስዎ ካብ ምድረ ገፅ ከጥፍእዎ ባዕልና ዝመራኽናዮም ጀነራላት ባዕልና ማሪኽና ጀነራል ዘውፃሕናዮም ማለት እዩ ካብ ተራ ወታደር ጀነራል ማዓርግ ዘውሃብናዮም ተመሊሶም ንኣና ቀጥቂጦምና እዮም ኣይንርስዖ እዩ ሓቂ ሓቂና ልመፀ ይምፃእ ኣይንርስዖ እዩ ኣይድገምን ኣይንርስዕን ንሕና ድማ ስለዚ ትመኸተ ተገዲድና ዝኣተናዮ ናይ 7-8 ክፍለ ሃገራት ኣምፅኦም ከጥፍኡና ክሒዶምና ኣይጠፋእናን መኪትና ኢና ዋላ ብሓፂር ግዜ ይኹን ህዝቢ ትግራይ ሒዝካ ኩሉ ይከኣል ስለ ዝኾነ መኪትና ኢና ዋጋ ከዓ ካፊልናሉ ኢና ክኽፈል ዘይግብኦ ዶ ነይሩ ክኽፈል እዮም እንተገብኦን ግን ድማ መማረፂ ስለ ዘይብልና
كل آمن له مكتو يهزو تجراي سلسة معلتي كلتا معلتي كلتا ساعات سلسة ساعات سلطينهم تاريخ صريح من سيد تجراي تاريخ صريح يا دو تجراي سلزي قودي أمنا أيام بدينا من أيام نزل ألم زي رسع سقع حزون يدق أصلنا نزلوا مالت دقيمة من خمسة يودلنا أنت مرة قص لنا دقيمة من خي يودلنا كنحبر لنا بتحجي نخرج زلنا كايد أمو حبرتنا زرقاق كايدنا أكايدنا نخيد زلنا بوليتيكا مرحتناتنا مجمع يسرح وجيجا حجي دقيمة من زي مفتامهم أنت مرة قص لنا رجعتي تخكلي خا واقع تخفلنا زل خاني إزاي شوي وان تجارو واقع يخفلنا له كم مجمع يقول زم سب زي أمي واقع في لمنا واقع يخفلنا زلوا شوي وان تجارو مارد تجارو خوي نمت بشوا وكيلهم زوقعنا عن حزب تجاري نديتهم زحرنا خالي بالا بانداتات مالت تأكل بانداتات كن ترجمه بزنا جرام قد حسب تواصل لك باندا ساعات زي زحب ترجمي وهاوي قال يمون كريت يا غربي يوم أبزا شو مالتي تاباندا نتس حسيران زخونه كونسبت وهاب الله زبلو أكلات الله بخالي أوجن مالتي نسخة ما تقدر ليس لسه معرفة أبز ما تأخذ له ببجزيو باندا زبل شوم بسفر عليه من جديد كسيري في الله بجد له مالتي سو اسكي كم جمرة جميل كان شخص لتفلتو باندا زبل شوم بخمة يمتيو تام مالتي رجس باندا زبل قال متن بانداتات رأس حمامة مين باندا مالت بتقرنيا عسو معتو بوتيخس ندو نحفتو نعدو نمننتو شيطو أدفيرو أقطقيتو واغاز خفل واغاز وها مالت ركاش واغا زلاق زي ولو من الناس زي ولو بسخنا باندا مالت بحاصيرو أقوام زي ولو عد زي ولو مالت أوزي خدا زوكل كم مسألم تقارون مسألم عندي مسألم زبهال تفولت أنتو خينكا أولي يقع زوكل نزالي يقع يطفأي مسألم مالتي تقارون عن باندا مالتي حجي باندا بتعمي يسمعون باندا يقولون نحنا تقاريسنا باندا فوق صريح كان دحرف ريسكا يوكو صريح كايت بالي تقاريس أنا تقالس كل علماء دحرف ريسيو كيدن دحرب أفرق قريس أنا أفتوس ألا أنا أفتوس قد كت أنا نورا تقلبيت أن دحر وقعي كان أخا تقلبات أي باندا مجلس يقول لك علي باندا تات كنوس خلو تباندا نقول نورنا نحدا باندا تات وسي خلو حجي باندا أنا خاوز فلت زجنا أنا باندا ما أزي يجمعوا أنت الكاني أباندا خامس أخا مالتي تيجي تجاجي 8 كلتني مثلا 8 كلتن جورا مدينة رئيس بهالنيرو أبلع على واي مرحلة أو حوحات سلطان زنورة مالتي فاينانس ديو زغنا نيرو جورا مدينة رئيس بهال أو جنبار شوا كباب مسوس إحنا جنبار والله ويم جناتات كباب مسوس إحنا سلموا لو درجات لو درج مسأته ما غير قينو لإثباتات زم إثبات ما غير قينو ده خده من إسي تقرأين دا كيف خيدو صحيح عرارو مسكونات قد تقمن قبل آتيناو باندا توايلو باندا يزي باندا مالت سكاو دي العبنا من تاخد غورو كاو أو لي كفتر غيرو صحفات يسدد ناب تقرأي ناب سراوي تقرأي يسدد مستوم يسباس بحدا جيزة سليلو مالتي سلالو ون بحالو كوي سلال خلو ولا مش ده حدا جيزة يسلل كاب جزاي وسمو يسلل سلالي ون بحالي السلال خلو يبحال سلال خلو جن زيرو علم لم يتف قلت يخنق ركع مال ما مسلونيو صبوا غير يقلصهم زي أتوم تخلوي كاو بنين نسو كاو تختلوا نوعو من أركيوه أبراهام يايه تقليلو من مخر من مستحيل مريم كونه أبراهام يايه حزه سون بعل سلطاني عوي بعل سلطاني غيره أنا قارئيو كفتم سلسلة زنورو جمرتي باندنت زم سبات زي أتم نيرم عندما ما قرتي كاو أي تقام من قصة هاي لماريامون عدم حاسيرو نساتمون
كم زول كوخا هم زخيل بي مسلم مسوات الطفء طفيهم إلو ورار ناشعبيا مصيو أبراهام يايه ببي مصيو مسير ترى إسحاق أفوركي أبيلو مصيو أو كأكم ما خرج يميرو ديام دمسوي أنا خمسة هذي من عالبات كيري ولا ما يولم دمسوي أنا خيدم من عندي خيدم نايم دولم أنا كنت قاعد لاي مثلا نعمنو دمسوي أنا قدرن راديو دمسوي أنا خير دامس كقرصيت ولا عنيرك نقول سبورت سريع خاص دمسوي أنا خير عند حد دامس كا سخف كفي ونزلك بسرون قطعات نيرو كم مدمي خاحس كايا مجمنا أي نيرو دمسوي أنا كم زي لخ حدنا رينا ينفلتي كحدت كحد زخنا جزي فتر كلا قاقل نزي كرينا خلو قال سناس مسانا زنورق حدنا خلوس بتعمينا نحجز سلام انتهي مسير كان نحجز له نحز الناس نحجز مساخنا ما داخل حدو خد كله تدي ما كنا سخندينا أيو عفنتي يمزول وانزلوس عفنت خمسة يكون الناس يرقاقز كاو تايلهم دمسوي أنا أبراهام يايه إسحاق كيرو مسمى غيره كتف يا زول من قصصي مسافرهم يايه ما غيريلهم حقهم يو كاو إسحاق ون تشنفوا تنجر عارفوا أبراهام يايه ون طفيو زم باندا تزي أتم كندي باندا فوت يروم تلك قدم أيزور كال أيزور سالس أيزور ناولو سالس أيوت يحمل له تيلي تجاجيه قدم أيزور السم نيرم كال أيزور النيو هانس نيرم لجنرال يوهانس سالس أيزور سون كال أيزور سالس أيزور كعهزي نجيتاچو الناس أركان كيدا ملو نخندي ياغو ريبت سالس أيزور يوم زم باندا تزي كيدا مسلو هزي باندا تاتي يوم زبالو كدقم إيه باندا إذ بحال كالي تقرنيا يقول زي أخ عرقسهم يتحمو وده شبر زخون تقاليسس باندا تباهي ليلو تايد أخ بحال وا من درادر كويم غيرو من إساي تقراي يحاسو ديم بركة من إساي تقراي كفلت زلول من إساي تقراي كحلف زلنا أنا عليتي مول تقاليسي خلت تقرا تدك أيون اللوني سالساي بعدي كندزي فريحة نتقراوي النتي فريحة حلم فريحة قيدك أسكاي يحدري هذه قرص يا هذه قرص واني هذه قرص يا أخي نقرأك سلمنتاي نحن عنتو زول كايو تخن جبر لنا نخيد الجم زول كايو قرص يا من سي تجراي هزو تجراي مع عنتو شت أبيلو ديمقراطيون بسلامون من جدي من النتو خرّاقة قلت الله